يلا الحمد لله على السلامة حبيبي. دعوته مشاجره. يوسف، ترى دائما اسال عليك. بدو اروح لك. شفت لاحظت هاي الفقره، والوحيد من المشاهير انت يعني، واكو كم واحد وياك سالوا علي. share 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 share. واحترمك والله يا غريب. حبيبي يوسف. بدر. الله يسلمك. يا محمود. اخوان، ممكن تعال السعوديه. ها؟ تعال السعوديه، ايش عندك؟ حبيبي بوصلي. والله ودي والله. وين بالسعودية انت؟ كفو. تعال. بوصلي. اروح جده وراها الرياض، تعال، ايش عندك؟ والله ان شاء الله، بس عندي شغل هني بالكويت والله. ركز بالجولة، راح ننصلخ. لا خلاص، خلنا اي السعودية الحين. اقول لكم. اول ما تبدا الجولة بسولف وياي، ايش رايك؟ ماشي. شلونك وضاح؟ سولف لي يا لا تظل تسولفون على الجوله، ترى تقيد انا بالحكي، انا بدي اتونس افتح. محمود. والله مشتاق لك يوسف، دائما اقول يعني ادعي لك والله. أعلن. قهرت قهرت عليك بشرف. هاي صار الاسبوع من طلعت انا، من طلعت. شفت دفة ما اشوف انا يا بس ما اقدر. ها؟ شفت انه اكو مزيقه، ما ادري هاي المزيقه كذب لو صدق يمكم. لا، صدق. بس هاي المزيقه بعدها بالعراق، هاي مال الاسرة، من كانوا يجيبون الاسرة ماكو يجيبون هاي المزيقه وياهم. اي، انا والله جاب لي إياها صاحبي، قال انا ما قال ما طبخ لي بيت الا موسيقى. بس ما تستاهل والله، انت ما عندك سالفة ما حلوة بالتيك توك يعني. الحمد اعتياديه. لله، الحمد لله. لا والله الحمد لله، هاي بعد صارت تنذكر وما تنعاد ان شاء الله. هذا لا، الحمد لله. انت شلون وضعك؟ محمود. اخوان، double double يا بدعم، شو كل شو. صفاء كان بالثقيله، يعني بالخفيفه، شغلتي سهلة كانت، صفاء بالثقيله. صفاء وين؟ ما ادري، ما اقدر، بس الحمد لله بخير صفاء، هسه تخلص شغلته الايام ويرجع. يا اخي اللي حمى منين تجي محمود؟ تجيك من الرجلين، منك وبيك يعلسوك، يعني غيره ما تعرف شنو السالفة. يعني احنا ما نقول احنا انبياء، عندنا مسائل بس مو لهالدرجة. بالغربة والاذيه احتمال، يعني الدعاوي والشغلات اللي قاعد متهمين بيها يعني توديك سنة وسنتين، يعني ليش؟ اذيه وفلوس، دق فلوس. لا، انا شغلتي خارج البرنامج حبيبي، حبيبي محمود. ايه، ريقوه هناك ريق. هو عاف التيك توك، كان الاسد ب 150، هسه ب 100. اسمعني هذا يوسف. شباب، قولوا له. شنو، وين ببغداد؟ ايه ببغداد، وين أروح؟ لا اله الا الله. يا ابو شلونك؟ شنو راح نعرفكم؟ والله الحمد لله. شاكو ماكو. صافي دافي حجي. يومكم ان شاء ماكو الله. سفر شيء؟ سفر. وي، لا تأيس لا تأيس، قول يا الله. سفر. لا تأيس لا تأيس. سفر، وين سفر اليوم؟ هاي بداية جديدة. لا الحمد لله. قول يا لا ان الله. شاء الله سفر، بس مو هسه، بالثاني ب 14 2. دوحة يا دوحة يا دوحة يا دوحة يا دوحة. اي. محمود. حبيبي. أبو يعقوب. الشباب امير. الله جايز، بس دقيقة علاوي. جيب لي الموبايل. والله سحلوني ترى، يجحفلون هاي بعد. ما عندي مستوى، اليوم وصلت اليوم انا عندي جيش، احنا عندنا ناس بس. نعم يا دوحة. هاي الغيمه بس سحلونه مو بابا، كفو الشباب، ما قصرتوا والله يعني. دوحة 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 ال king. ال king. سيوفي حبيبي، ما في. يا بعد راسي يا دوحة، حيك. يا بعد قلبه، حي الدخول، حي الدخول، حي الدخول، عيب يا دوحه، يا بعد، يا دوحه، يا دوحه، يا دوحه. وضاح. اه حبيبي. ابو يعقوب، فدوى اروح لكم، live موفق. ماشي. هذا مو هذا. حبيبي. عباس يريد يسمع صوتك، عباس سماور. الو. عباس سماور يريد يحكي وياك محمود. حبيبي. حبيبي. بدر حبيبي، الله وياك. هذا محمود، هذا محمود وياك. الله وياك. يا أبو من اللي عندك. زمان. بال يوسف، بال شوي نسولف يوسف. حبيبي، حبيبي بدور. يلا يلا، سده سده سده، خلينا نرجع اتصل عليك. ابو يعقوب، ما محتاج شيء وضاح؟ دقيقة، عباس يريده، غير عباس خلصني بيه. يلا يلا يلا. ها عباس، شلونك اخي؟ رشيد مقعد من النوم. شلونك، شلون صحتك؟ شلونك؟ والله الحمد لله. اقول لك، معتاز شيء ما معتاز؟ تنذكر ما تنعاد. الله يسلمك، الله يسلمك ويحفظك الله. كذا. ها حبيبي. اقول لك ما دينامية. ما عندي بس. يلا في مال الله شباب، في مال الله، في مال الله. حبيبي محمود. محمود شو نزل هذا؟ لا. والله الخطة فشلت حجي، عيده. لا لا، صدق. والله محمود مسعد، واحد جاي هم نسوي له. يلا، اقول لك. قل لي. خلي الماستر مالته بالبث. الماستر مالتك معوق. ترام يصير. معوق، انت معوق. يلا بس بلكت الله شوفنا. يلا هسه انا ادز لك يا أخي. يلا محتاج وعلي. هسه غير راح ادز لك. والله شوف، انا من افتح بث اعطيك اياها لين ما فاتح بث. هسه راح ادز لك إياها. بس اول ما افتح بيوم ترى جولة واحدة طلع حلمي، هاك اقول لك. يلا. يلا. هسه راح ادز لك اياها. يوسف، شنو صار؟ دخل لو من زمان؟ من زمان، انا صار 8 سنين ادخن سجاير. شلونك؟ والله مشتاق لك وضاح. والله انا امجد نهاية، والله كنت دائما اسال عليك، اقول شو وقت يطلع، فهمونا شنو قصته. الله حد يسلمك. يوصل. والله انت طيب. وايد والله انت قارب طيب. عليك الصراحه، يعني ما تستاهل، يعني بالله حبيتك بدون لا مصلحة عندي شيء ولا. بدي اروح لك، انت طيب. حبيبي يوسف. والله انت طيب. اقول لك، جيب لنا ثنائي، خلينا نشوف الوضع شنو. انا ولو صار لي وايد ما فاتح، ما اعرف هسه يعرفوني نسوني. والله انا ما نسوني، يعرفوني، ما أعرف. لا انت زين، والله طقيت اكثر. ايش قال عندك هسه بالبث؟ 31,000. يبقى شنو، طقيت اكثر من قبل، يعني يوميا روح للقلق سلم نفسك. حجي، انا هاي تقول ارجع للسجن. يا والله انا من زمان، والله وضاح، ولا من زمان انا مشاهداتي حلوه، بس الحمد لله، بس هي بعد صارت بعد ما تصير. شباب، واحد يتابع الثاني، واحد يتابع يوسف، يستاهل والله يستاهل، بس هاي حسد عيشه، نوبات، شغلات اذيه. اقول لك، عاد تصعدوا يا بنات؟ ايه. يا انا ورا هاي حتى ويا خواتي اصعد، ما دام نحترم الكل. هذا من اللي جاب هذا؟ انت مو انت دزيت لي. أنت أنا. ما تفزز. إليه. اسمع اسمع اسمع، شوف شوف. هاي روزي. شوف التناقض. هاي. انا وداع. أدز لك. شو لك، ما عرفتك والله، كيفك؟ منيحة، وانت؟ والله الحمد لله. هاي يوسف، الحمد لله على كيفك حبيبي؟ السلامة. شلونك؟ الله يسلمك روزي. روزي، ما عرفتها، ما شاء الله محل يوم عن يوم تحلو تشتاكلون. هي مو الف روزي بالبث بالتيك توك. لا، ما تعرف في الا روزي روزي وحدة. مو روزي اللبنانية؟ بلا، ما في الا روزي وحدة، هو إيه، عرف. أعرفها، خطية، حتى تدعمني مرات. تدعمه؟ يستاهل وان. والله مرة دزت لي اسدين، ما اعرف ايش قال، وانا هم كنت بالسجن روزي، هلا طلعت. عن وانا جد؟ كنت بس تقول روزي وهلا طلعت. الله، live السجون. توافق توافق. عباس إذا تبغى قلت- عباس، ما هو انت غير كنا وقعتين. شنو صار هاي على البث؟ زيزو منين؟ زيزو عراقي؟ عراق. لا، هم كان سوري. بالسجن. اه زيزو شايفه، إيه، شايفه بس ما يبين. ها وضاح، أنا كان رايح مو صعد فين؟ وياك انت لوتي. اي أنا إيه لك ما رايحة. بعرفك هناك، شنو السالفة؟ مو كنا وياك بالداشيه؟ مو ما تبين، لابس دشداشه اسود ومو ما لابس كهرباء. الشاشة طافية الكهرباء. وين كمان بالمانيا؟ شكله فتح هو بالسجن. ايه بالمانيا. بس رجعت لسوريا. وانت عراقي لو سوداني؟ سوري سوري. اه سوري مبين. سوري، والله. سوري. والله ارحب بيروت. اكيد من سوري حلب. سوري متجنس. من حلب ايه. يا هلا. وين بالسودان بالضبط؟ بالخرطوم. يلا خلينا نلعب. يلا خلينا نلعب. لا ما هذا دام عباس، هذا عباس سماوه تشلب على 100,000 والله خبرني. منو يلا. هسه؟ انا وزيزو شوف انت قسمه. يلا انا وروزي، روزي هم صديقتنا. شكله فاصل اليوم وضاح، من شوي بيقول بتدعمني ومن شوي رجع بيقول لا هم شلون صديقتنا. عباس؟ وهو يوسف يلعب معاي يعني ما بدنا نزعل احد. اه okay. وعباس يقن. روزي. إيه. زيزو. بدي ازوجك احد من اصدقائي. تريد اغنية الو بيروت؟ حلو. اريد ازوجك ثاني. حلو. بدي يتزوج. وسط العلم الغالي. مصطفى ده تباع لا البيت. يغرك الرقم، لا يغرك ترى يوسف شو اسمه منتهي متريق هناك بالقلوب. ايش ريقك هناك يوسف؟ جابونا بالتعيين شوربة ودجاج بريش. Guys comment comment. سمك مشوي بس يلبط، ما اعرف شلون، ما اعرف. نعمه. ايه وجابونا اي وحدة؟ حشيش خضرة، يعني خضرة. والله حلو. جابونا ايه، جابونا خضرة بس هي مو خضرة، قصب. هاي اول مرة اشوف كرفس بورده ما تجوري. ايه هذا مورد، هذا زارعين باب السجن. Guys ركزوا بال comment. ايه عندهم جوانب. مسكت الو بيروت ويا احب لبنان، انا ما احب لبنان احكي وياكم. لا عيبك، لا الجمهور قوي عندنا. اقول لك حيا الله انت لبنان. زين، انا يجيبوا لي مربى مال اناناس ايه قدوته. زين انت والله، زين والله زين. وبراكلي، تعرف شنو البراكلي؟ هذا براكلي مثل قرنابيط. احنا هناك يجيبون بالتعيين، يجيبون اكل مال حواوي. لا هسه لا تحكي، روح يشيلوك يقول لك شلون تحكي علينا لا الدولة. ابو جوني sniper حبيبي جيبوا لنا اياه ال double كفو. وانا double. لك ابو جوني باباي. 10 وردات 10 وردات 10 وردات. الله يوفقكم. 10 وردات. اي والله كانوا يجيبون لنا شوربة كلش طيبة، والسمك كلش طيب، والدجاج كلش طيب، والخضره كلش شوربة طيبة. السجن كلش. انت وين ودوك بالتسفيرات لوين؟ اي بالتسفيرات. هم بعدهم ينامون بالقاع على الكاشيه. وصلي. هاي بالبيت واو عشان وصلي حبيبي، يعني مصفي. يوسف يوسف هم بعدهم ينامون على الكاشيه على المتر. يوسف وايد كثير. لا اي كل واحد كاشيه. ايه انا كل واحد كلهم كاشية. المنتسبين جماعتي كلهم. والله اللي هنا واللي باب غريب. وين بالعراق قصدك لو بالامريكا يمك؟ بالعراق. وين عندنا بغريب هنا؟ عندنا غير شيء هنا. عجيب من هذا الطيب. حبيبي ما في بوست. لا ما وصلوا، ما ودوني الثقيلة، ودوني بالخفيفه. اي لا تسفيرات بالخفيف ما انتباه. عندنا. اي تسفيرات عندنا. توقيت. اي توقيف. صفاء البصراوي منور، مشتاقين حبيبي. سيوفي كفو حبيبي الشباب. يا بر الدعم خرب زيزو، اريد دعم. امير اموري. وزيزو ما تحصله تحصل. زيزو صدق انت بالمانيا لو تشاقه؟ لو مسوي يا كتم. بالماني مو طافية الكهرباء يمي وضاح. لك مو بالمانيا هم ما ادري مخربين فد شغله فد 40,000 بيت ما بي كهرباء. لا بالعراق اني ببغداد، مو قلت لك بشارع حيفا. هي ظلت الكريعه في ظليت تحكي وياي على حيفا وعلى الكرخ القديمه، بس تشي ذكرك وضاح لازم تنسى. لا تذكرتك واشوف فيديوهاتك متابعك، بس ذاك الحساب طار مالي، ما كنت متابع. ليش هاي يطيرون؟ هواي حساباتك جاي يطيروها. والله ذاك وصل مليون وطار، غير يحبوني. يلا الله يعوضك، هاي محبة محبة. لا شنو؟ يقول لك من حبك لا شاك من وراء. طبعا طبعا طبعا، هذا مثل معروف. محمد مقدم. انا شايف ريلزاتك انت تطلع لي بالانستا وضاح. بالانستا مو هاي، مو انشر، بس جماعة اصدقائي ينشرون. هي هذني الله لا يرويك اياهن، انا اتخبل مو الضحك، بس دائما البس سماعات من اباوحن وضاح. اي لا شوية. وهذول عفوا المحبوسين. رايحة رايحة شو راحت هاي؟ غلطت وراحت. زيزو زيزو زيزو. هذول عبالهم مخلص مؤبد وطالع تقول تتذكر منه؟ والله حبيبي ما قصرت، وانا فرحان بوجهكم اصلا. عبالهم مخلص مؤبد. الا نصير تابون. شلون قايل شلون قايل شلون قايل اختي تصير مرتي اذا اصعد ويا بعد؟ لا قلت اختي تصير امي اذا اصعد ويا. هي تصير، هي صايرة. بس يوسف اداناتك كبرانات، اداناتك شنو كانوا؟ إيه هناك لا والله، بس هناك شنو مخده ماكو على القاع. وين احنا؟ لا كذب. مرشد مرشد ادري حتى بليط نايم. هاي يوسف. اهلا. من هاي؟ ممثلة. يوسف هاي لا تستهبل، انا ميثا. اهلا ميثا. هاي اخبارك؟ ادري حتى. والله الحمد لله. welcome welcome back. الله يسلمك. والله انا مريضه ما اقدر اطلع وجهي، تعبانة. لا لا طلع وجهك. ما اقدر اطلع وجهي، ايش بيك؟ غير متفقين تطلعين وجهك؟ بعد انا لمن دفعت ال $10؟ اقول هدي هدي لا افصل عليك هسه. ايش بيك؟ حبيبي انا ارويك، انقلع يا يوسف، هذا ويدا. يلا. لك ليش انت ما تقدر النعمة جايتك؟ يعني ايش اقدر شو اسوي؟ إيه ليش هسه حكيت؟ يعني انت والله احنا نغير. كان 10 اسيا تروح؟ 10 دزيت لها؟ ب10 بس ب10 شنو هاي؟ حبيبي حبيبي رخيص. هاي ليش تدفع يعني 10 هاي بالمواقع هاي التعبانة؟ يوسف يوسف راح اصعدك ويا نورهان وتعتذر منك. ها؟ هلا عيوني ساندي منورة. راح اصعدك وياه. عيوني ام ردام. عيوني تشتهي تشوفك. عباس ما كافي، عباس ما كافي، راح اموتك. احنا جينا هنا على مود تقدمين الاعتذار، يعني صار قلت لك قبل شوي عيب هاي الحكاية، يعني هاي ارواح حرام ما عاد يسيبها. يلا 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 بنتي. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا وعيني. شلون؟ هو بالبداية بدأ وياي، مو أنا بديت وياه. بدا وياك بس ما بدا بافشار، عيب احنا اليوم. هو مثل ما اللي أنا حكيت هالكلمة هو قالها وظل يشكك عود الناس. لا على الفقر، على الفقر، غلط الفقر. الإمام علي عليه السلام قال الفقر لو كان رجلا لقتلته. سب الفقر، هو سب الفقر. لا هو من يقول سارة شايفها وانت حتى تحكي؟ اي قال اسمك، ما قال ما سبه. الولد انت شايف هويتي؟ ما شايف. اتحداك اتحداك تحدي اذا انا وضع سبت ابوه وامه اسمي ساره، اتحداك تحدي قدام التيك توك كم واحد ب live. زين انت بس وافق، ليش ما تفتخرين باسمك؟ افتخري باسمك. كم واحد انت ب live ك قدامهم وتجيب وتطلعها قدامهم وتقول لهم هاي باعوا اسمها ساره، okay؟ اذا انت يعني تمام. ما اشوف فضايح. شوف الله سوى بي خطير، شوف داناته ايش كبرها. هم خطير، هم خطير. Guys كبس. وضاح يعني. قلبك كبير، انت قلبك كبير يا نورهان. مو هو بدا بالبدايه، قلت لكم بدون بعرات، ضليتوا تسوون سوالف ما أدري باعي شنو. باعي، رحمة لامك وابوك، هاي مال بعرات اموت منها بعرات. شنو؟ بعرات. رحمة شنو؟ لامك وابوك، رحمة لامك وابوك، انا ما اريد احكي. سبيتي ابوي، قلت على عينه وعلى راسه، وسكتت ونزلتي فاضت راحت. جابك زيزو، تريد تعتذرين اعتذري، ما تريدين تعتذرين نزلي وروحي، لا تظلين تطولين حكي وتاخذين لقطه، وما اريد لغوه زايده. نزلي. كفو كفو. لغوه زايده ما اريد، يلا. يابا يابا، العالم ترى ملتهيه وقاعد تدعم، وين راحت؟ تولي. كفو حبيبي. هذا وضاح خطيه، هذا وضاح خطيه نازل له. Top، راح نصير top زيزو 1. تولي، يعني انت تجيب لي وحده ما ادري وين رابيه، رحمه لا مو قبل شوي صعدت وياك. انا صار لي 7 ايام طالع من السجن، صار لي 7 ايام طالع من السجن، رحمه المطلوب. مو قلت له غلط السبينه ابو امه، قبل شوي صعد وياها. ايه ختولي اخوي ختولي، انا ما اريد عليه. ختولي تريد تاخذ لقطه بث 40,000، تريد تاخذ لقطه ختولي ختولي. يوسف، انا هسه بالجديد ما صعد بعد واحد ما معروف كذا، يعني بث 10، كنت اقول يلا خلي يطشون، هسه لا، قاعد ينقلبون هاي ما عليك. معروفة. السلام عليكم. اهلا عقيل. سلام الو. السلام عليكم. شلونكم يابا؟ شلون الصحة؟ حبيبي حبيبي. عقيل، حبيبي حبيبي عقيل، شلونك؟ شلون الصحة الأحوال؟ وضاح شلونك؟ حبيبي عقيل. يلا. وردايه. تقدموها؟ وردايه وردايه، وحده ما نزلت لي وردايه، الله لا يوفقكم، وردايه وحده ما نزلت لي، الله لا هاي الجولة يرزقكم. احكام احكام، كافي حكي احكام. أحكام أحكام. الله يرزقكم ان شاء الله دنيا واخره. يلا، وردايه ما نزلت لي وتقدرون نرجع للبثوث بعد، تشوفون البث بس باليوتيوب، هذا البث القديم مصورين. لا لا، صلى على محمد، صلى على محمد. خاب دخي ولدود. اخوان شيروا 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 شيروا. ها شوف. وصل حبيبي. هاي كفو خلف الله. حبيبي وصل. هاي خلف الله، خلف الله، خلف الله على الناس اللي تكبس، هاي خلف الله على ذول الناس الطيبه اللي تكبس. جيبوا لنا يوسف، جيبوا لنا، مو عباك يوسف ويوسف، ترى نقدر نغلبه. كبسوا وصدموا وصدموا وضاح الغريب. تكبيس و share. تكبيس، وصدموهم بالتكبيس مالتنا، وصدموهم بالتكبيس، خوفوهم، خلوهم ينزلون اسود واسود ورا اسود وما يشوفون التكبيس. ايش بيك بعد جاي جو بعد يقول لي لا، على لا. اساس شلونك، على اساس كريستيانو، منو يا كريستيانو يا كريستيانو؟ ايوب حبيبي. وضاح اليوم ضرب غير نوعين. دخلوا ذول. تكبيس اخوان، تكبيس و share share يا اخوان الاعزاء. ابو زيز شو ساكت؟ يمك. وين هذا؟ سلمنا عليك. حبيبي. يعطيك الساعة. مو انت ما اللي بتاع يوسف. احبك عقيل، انا احبك. انا موت عليك. عليك السلام. المشكله اثنيناتهم كذابين، واحد ما يحب الاخر، هي المشكله. لا لا والله، لا والله عقيل يا احبك. المشكله والله والله مشكله المشاهير ما يصارحون المتابعين قدامهم قدام احنا مو المتابعين. مشاهير، احنا مو مشاهير، احنا مو مشاهير. قدام مو مشاهير. المتابعين يا سيدي، غير يسكت، غير يعطي مجال احكي قدام المتابعين. يابا انا عبد فلان وكذا، اخوي اخوي تتشايتي، وهم واحد يموت من الاخ، واحد مصاحب الاخ على مود. احبه انا، احبه عقيل والله احبه. زين انا اجامل زيزو على اليمن. الجامل زيزو على اليمن حتى لا إيه. تكسر خاطره، هو بيكسر خاطرك. لا ما له علاقه الخاطر. مو عيب، crazy، ايش بيك؟ سوي لك كتب. عقيل. اخوان كبسو. قبل شويه غاروا من عندنا، هنا يغارون من علاقتنا انا وياك baby. ايش فيك احبك انا. حجي؟ Baby. Baby. عايش. احبك انا. Baby شو؟ وبالرحمانيه. Baby. Baby، اسمع اسمع. عقيل. اسمع baby. لا قلب قلب. واحبك انا. يا وبالرحمانيه. الشباب الحله. عندنا. Baby، اسمع baby، واحبك انا وبالرحمانيه، حلو. علي شارع حيفا. خلوها ترعد شباب، خلوها ترعد. يفرق باهو. قفاز اخر 20 ثانيه. منو كان؟ منو عنده قفاز والله؟ شباب ليش ماكو double؟ ما اجى double، ما في فيروز. اكو دعم. الله يوفقك بعيد عني. تكبيس اخوان، شيروا شيروا البث المباشر. شكراً ملوكه. شو شيء مقطعك. شباب. عيال يقول البث المباشر. انت ما ادري سامعها. تكبيس شباب، تكبيس، لا يغرك العدد، عندنا ابطال ابطال. عجل. وضاح شنو اخذونا يعني الجولة. الغريب؟ شنو يعني وضاح الغريب شنو؟ الغريب لين قاعد يعني اشقراني، ادري غير غريب ومتغرب، يعني شنو؟ غير متغرب، اي صحيح. اكتب المتغرب. هذا الغريب. ترعد. هذا الغريب. خليها ترعد. ثبتونا اكثر، احنا اكثر. دخلوا اكثر اكثر. شباب. اعطوها مجال، هسه راح ترعد يمك رعي. اطلق لها السيف. جولة لو جولتين وضاح. شباب وياها، لا تخلوه وحده. جولة لو جولتين وضاح. كيفك؟ زيزو جولتين، نعطيكم فرصة للحياة. اخونا او صاحبنا السفرداشي، هو يعني ابن دورتي يوسف، اثنيناتنا كنا بنفس الردهه، شو يسموها؟ بنفس الداشيه. داشي. ابن داشيه. يوسف صدق همين اذا صارت مشكلة عود يحاولون وعطوه وهاي. لا لا، ماكو. قالوا لي شنو ماكو؟ هاي بابو. لا لا، هو هيك، بس كل سجن يختلف، كل سجن يختلف. احنا يمنا كان هيك. ما كنت عايش هناك يعني. إيه، اداوم عافية. هناك. اي. ايه، اكو ناس عالم. خيره صالح ناس عقيل، اكو ناس خيره صالح ناس هيك يعني. اي عافية، اي هيك. ايه، يعني ماكو تحول. والجوله. لا لا، اكو بيها يحاولون وهاي، هو بنفس السجن. ما شوف، ما مرت هيك يعني. صحيح، اكو بيهم يحاولون، صح. غالي ابن الغالي. شكرا المكبسين المشيرين، شكرا والله. شكرا المكبسين، شكرا عقيل. بالامن العامة زيزو طبعا تصير بالثقيل انت. يلا الجولة الثانية يا اخوان. يلا 1-0. هاي انا عشت تقريبا، داومت هناك يعني فد سنة بابو غريب، عالم ثاني، عالم كامل، بس ما بي نساء. 1-0. يلا شباب، عقيلة 6 وين عايش؟ انا بالمدينة بغداد. الصدر لو الحرية؟ ايه، مدينة الصدر. ايه. يعني قريب على شو اسمه، وهناك عايش. وين؟ باقر باقر. بارق بارق، اي يمنا بارق. بارق بارق. ارحب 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 لينا يا بعد راسي. وانا لينا. triple، اول هديه ضرب 3. لينا. شباب. شحنة. triple triple. شحنة. شرف. ولينا اللي جاك هسه، وهذا اللي جاك. جيبه جيبه. بوصلي العلم. ابو العز. يعني ثقيل، يعني رعدها والله، بوصلي خجلتني والله، كفو منك. حبيب غالي يا طيب. فلاح حبيبي، فلاح عمر، حيا الله حيا الله فلاح حبيبي، بوصلي. يلا تجيبوا لنا يوسف لاز، ترى هاي مسجليها مسجليها، يوسف لاز مو قليل. وضاح عبود يقول لي وضاح سب زيزو، عمي ما سباني بعد، ما اغلط وعلي، ليش اسب؟ اشتركوا في القلب البرتقالي تبعي. كبسوا اخوان، كبسونا. شيروا شيروا، بارك الله فيك. شباب، هاي الجولة الثانية نريدها امانه، جيبوا لنا اياهم حتى تنحسب. كبسوا كبسوا هنا، كبسوا اخوان، احنا اكثر منهم ترى، احنا 25,000. تكون خروجيه خروجيه، يعني مبيض الوجه حيل. 380 ورده. ثلاث قلوب يا ولد، ثلاث قلوب، اربع قلوب، اربع قلوب. اربع قلوب اخوان. خمسة. بارك الله بكم. خمسة. وهذا المسدس ابو الرشاش ابو الفلوس، هو لا تجيب طاري شو اسمه المسدسات، هو من ورا هاي علسوني عقولي. صدق. وضاح. دعم دعم اخوان، بوسات بوسات. حبيبي بوس كفو ما في. هم تجيك شكاوى على صياح او على هاي، يعني يدقون بابك؟ لا الحمد لله، لحد الان ماكو هنا بهالمكان، بس هذا اعتقد اقرب واحد بصفي، هو يدوخني وانا ادوخه، فواحد مغلس على الاخر. وانا لا انا قلبه 100. هو يبني، تدري البيوت كلها خشب. فيبني قالب هناك، قام ما يروح بالشركة بالهاي، يبنيه هناك طب طباع طباع شواكيش ومسامير. شو يسوي هذا؟ شو يسوي؟ ها يبني. انت حولت؟ ها؟ انت حولت يعني شلت؟ لا بعدني. بوصل الغالي كفو. شوف لك دلال، شوف لك دلال. حبيبي بوس كفو. اي راح اشوف ان شاء الله. حساس. لا اخوان خذوا الجولة. وضاح اما اكو دلال هناك، اما اكو دلال وهاي. اي نعم، عراقيين هواي هم بيهم دلالين بيهم. حتى العراقيين هناك يشتغلون هاي السوالف. بكل شيء بكل جاي شيء. يروح هناك شنو يعني؟ وش هالشغلة؟ شو يسوي؟ كلهم. مو دلاليه، هسه الدلاليه تدري عبره ذاك اليوم يقول الدلاليه بسعر الايجار، كنا نعرف الدلاليه 25 هيجي. بوصلي. اي طبعا ياخذ نسبه. سجاد الغالي امير الكرخي حبيبي كفو. بوصلي الغالي شباب ويا بوصلي، لا تخلوا واحدة والله كفو منك بوصلي حبيبي. فلوحي حبيبي. يلا وينك يوسف يا شماك؟ بس عندي هلقة. ما عنده مستوى، ما عنده مستوى. طفيت من كنت بالسجن. بشرفك انزحل كليتك، خلينا نشوف اذاناتك ايش كبره. اشوف والله. لا كبيرة كبيرة يوسف، روح تركيا. اذاناتي مو. اي خلي يقرم لك اياها، اكو دكتور هناك خلي يقرمهن شوي. قالوا لي خليهم بالماء يصغرن. لا ما يصغرن الاذانات. انا سويت يوسف هاي خربت. خربت؟ كاك يا اخوي، شايل وحده بدلها ختولي ذبها ختولي. دقمه دقمه. هاي شوف هسه هاي وضعها، شوف هاي الاذن وشوف هاي الاذن. شلون كانت هيك ونيمتها؟ لا كان هيك كبار. ليش ما خليت لها حلج؟ ليش حراماتي سقطت نفسك؟ هسه وجهك عباك مستطيل. لو خشمك طلع اوفسايد. خشمك كأنه قفاز. فراش وتربايه وبطانيه تقول نام جوا. لا هذا صاحبي نايم هنا. قلت له طب جوا نام. تربايتين وهاي نايم هنا خطيه. دول جماعتك يحبوك ايش محبة من الله لو على مود يعني انت عندك فلوس ودعم وهاي. لا يحبوني غير جماعتي. تلقاه هو هذا النايم، هو هذا العلسك فرنس الحكيم. لا خطيه. تحياتي بيت الحكيم. لا يا ابا على جماعتنا اصدقائنا المخربين هم العلسون. طشرنا انا وجماعتي وخربت الشقة. انت ليش اشتكيت على يعني ليه تذكر هالوضع؟ لا واحد من ضرب الخوه كلها. كلها ضرب بالخوه كلها. ماكو ما اصدقاء تفلش ولا بس حذاء صاحبي راح يروح. شوف قوم سوي حكم، قوم احكام. قوم زيزو نفذ. عالم تريد حقها حكم. حصانه حصانه يا عقيل. قوم هسه اعطيتك حصانه قوم. يا حصانه. لكن انت مو جاي صار ساعة نحكي عن حبنا. يقول لك انا طالع من السجن عاد انفذ انفذ. لا ما انفذ. طالع من السجن. 20 طينا حكمه. يلا قوم الا طلع العدس مال شو اسمه الريوق مال المكافاة. قوم سوي شنو؟ زيزو 20 شنو لو انت لو هذا اللي عود يحبك. انا ما عندي احد مصفي يسوي بدالي. لا انت خل اسولف لك سالفة عقيل. لا تسولف لي قوم نفذ. بس خل اسولف هسه ايش فيك انت مجال. بالنسبة للسقف انا عندي صاحبي ابو ديكورات. مو مهم كمل قوم. على مود اجى الشتاء وشايف المطر بالثاني. هو احنا راح نخلص الشتاء يا قوم لا تقوي علاقتك هسه بعقيل وتسولف. ايه يلا قوم. ما يحتاج اقوي علاقتي، هو يقوي علاقته بي يعني هو يحبني. يلا قوم نفذ. شو انفذ؟ وضاح حتى بعد يمك ما اعرف انت ابو ال score. انت انا احكم يوسف قوم سوي لنا شنو لو انت لو صاحبك ما مرتاح هذا بالمخابرات جاي يسجل لك. صفن علق. اي وقف البث. رمش يوسف. يلا يوسف اوف هاي السوالف هي مالتي هاي. لا خطيه. لا انه بحكي على البطيء عود يعني. يلا يوسف يلا، ترى العالم راح تمل وتروح. حيدر حبيبي، عمي نازل لك score، شنو غير نازل لك فلوس. ديسكي. رجع يوسف، رجع. الو يوسف. يوسف يمكن مبلعيه بالسجن وليه هسه ضاربه براسه. ايه نسمعك نسمعك. مسوي كتم من نفسه عود. حبيبي فرانس، my boy، love you، miss you حبيبي. شلون سمعتني عقيل؟ شلون؟ شلون؟ يلا يوسف سوي شنو، قوم التلاخ ابو وحاد وضاح. صار اسبوع من طلعت من السجن، ماكو سماح فشي. انا اليوم هستوني بعدني بالبدله. حتى سبح اخاف اسبح، اخاف يصير بي جرب، شمس ما شايف. صار لك ايش قد؟ صار لي 4 ايام. شهر 4 ايام وتريد طقك الجرب؟ انا شهر اللي طقاني. انت على الاقل سجنت ببلدك، المساجين كلهم ولد بلدك. انا كل عبد يدخل لي يهطله، اذا يحصروني يزرفوني الزرف، الحمد لله والشكر. زيزو. اه. زيزو، نفذ واعطيك 5. نوب جانا واحد. نفذ له. دخل واحد. نفذ له، انت مو صاحبه، نفذ له. بعينه داق. يلا زيزو. ما ادري شلون بعينه داق. زيزو، نفذ وعندي شغله تفيدك. يوسف. نفذ بدالي وانا بخدمتك. عم يضحكون علينا وضاع. شنو بتضحك علينا يوسف؟ بعدك ترى شو اسمه، لا تخليني. عمي صلي على النبي، انا رجال ما عندي سلطه على اخوي الصغير، شلون تقول اضحك عليكم؟ اسف انا على الكلمه، استغفر الله. والعباس انا اخوي الصغير اقول له طف الضوء يقول لك الخرا، ما عندي سلطه على اهلي كلهم. لا تخليني. يا وضاح يا وضاح يا محترم، تطلبني 20 شناو، ايش وقت ما يصير عندي اعطيك. ليش ما تقدر هسه؟ حامل شنو؟ كلش ما اقدر، كلش ما اقدر، يعني ما اقدر. يلا عقيل، اعطيه حصانه، اعطيه سماع من رخصتكم. يلا. شباب. حصانه، اشوفكم على خير، اشوفكم على خير. ذهب ذهب وضاع. يلا زيزو حصانتين. ماشي زيزو عقولي.